العراقيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هذا المنتخب قوي كان وخذ كاس اسيا، يعني هذا الرافس نيشن المفروض من اللجنه حسين سعيد واحمد راضي، اللجنه الاولمبيه العراقيه لازم تطلع المدرب. شلون ما كان تطلع المدرب، المدرب هذا خايس سقط الفريق، يعني اللاعبين محترفين وماخذين كاس اسيا ما ينزل يخليهم بالاحتياط، وعلى حسن لاعب محترف يخليه بالاحتياط، هاي وين صايره؟ المفروض توصلونها الرافس نيشن. قالوا له احترت عليك اول شيء البصره، عبد الحسين عوده غانم الخريج البصراوي احترض على رابط يجي المدرب العراقي. هذا مو خوش مدرب، لو تجيبوا لنا شنو عايزين فلوس العراق؟ هم مو عايزين فلوس، يعني اترجاكم توصلونها الرافس نيشن. وكلب ابن كلب هو السيد رافس نيشن. ناقص ابن ناقص، لو ما ناقص ما سقط الفريق، سقط الفريق. ليش هيك؟ يعني منتخب ماخذ كاس اسيا، اليابان غلبها، استراليا غلبها، يعني السعوديه تغلبنا؟ الله اكبر، ظلم هذا بالعباس. والسلام عليكم ورحمه الله، نعله الله على رابس نيشن. وعلى.